السلام عليكم، مرحبا بكم. شوفوا الصطاد هذا، انا في الطريق تاع القاي، هذه jamais صورتها. انا رايحين لبير الجير. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة، والدخول المدرسي فات مليح. هما كما لقاين résidence شابه، هادو تاع les privés تاع les promoteurs، راني نصورها لكم. غادي ندخلوا لل station d'essence نعمرو. ما تنسوناش ب les likes، كثرونا les likes في les vidéos. هادو c'est des quartiers c'est rare وين يصوروهم. هيا ن profiter نقول لكم نشوف حاجة يعني ما تبانش بزاف في اليوتيوب، راني نصورها ونحطها. كوسترات هادو تاع البنيان. محطة البنزين لازم نحبسو التصوير، interdit portable عند ونعمرو. كملنا مع station. بسم الله. حنا toujours هنا في الدائرة تاع بير الجير. الحفر الطريق الدخلة تاع اللي يكونوا جايين من مدينة مستغانم، هذه هي الطريق اللي يدخلوا منها. طالعين حتى نهودو حتى الحي الصباح، غادي نخلصوا الانترنت. Oh là là، سمحولنا، les rails تاع الترام. الجامعة تاع l'USTO تاع التكنولوجيا. Cosider، جهة اللي اسمها Cosider، هنا وين نخلصوا الانترنت. منا مع الانترنت انا مهودين هنايا. هذه هي la cité صباح. هي كبيرة هذه، غير جهة من جوايع. شيرة العمي حرقت feu rouge وحبست في الطريق. كليبوك شباب caniche هارب الموالي. السلام. اليوم نهار غير تاع جريات وتاع les courses. ال démo تاعنا حبس، جينا شفنا عند هذا spécialiste تاع les démos، لي flasher les démos يديرهم، اللي تحبس له الانترنت تاع ال beIN Sport ولا ما نعرفش كيفاش يخدموا فيهم. انا في السلام بغيت نتقاسم معكم la journée تاعنا وتبدلوا شوية على الدار وعلى يعني les recettes، وبغيت نبدل لكم كاع المحتوى تاع القناة، خاطرات كي نخرج وكاع نقول je préfère نصور des vidéos برا على الدار هكا باش الانسان شوية يبدل شوية ال moral ويخرج شوية. Voilà غادي نقلعو ونكملوا ان شاء الله. كملنا نهارنا اليوم، ان شاء الله تكونوا فرحتوا بهذا الفيديو. ما تنسونيش ب les likes، والله نخليكم بخير وعلى خير، والسلام عليكم.